اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. ازيكم يا حبايب قلبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. تعالوا النهارده اخر يوم في رمضان، ده يوم الوقفه. كل سنه وانتم طيبين وتعود عليكم الايام بخير يا رب. خلاص رمضان مشي ومشيت ايامه الجميله. كل سنه وانتم طيبين بمناسبه العيد ودايما متهنيين ودايما فرحانين. عايزه اقول لكم ان الشتاء رجع عندنا تاني. النهارده الوقفه الدنيا جابتها مطر بهدله، جابتها زي ما يكون سيول بالظبط. المهم كل سنه وانتم طيبين. تعالوا بقى الاول هنعمل اول عصير. هجيب شفشق الخلاط، هحط فيه فراوله وبعد كده هنزل عليه بلبن رايب، بعد كده شويه من السكر واضربهم في الخلاط. هيتعمل معاكي احلى زبادو. ده اول حاجه عملناها هي العصير. تعالوا بقى ما نشوف هنعمل ايه تاني. هجيب 1.5 كيلو من البانيه، هغسله كويس جدا. بعد كده هجيب شفشق الخلاط، هحط فيه حوالي 4 حبات من الطماطم كبار كده، وانزل عليه ببصلايه كبيره متقطعه، ومعلقه صغيره توم باودر، معلقه صغيره بصل باودر، معلقه صغيره مرقه دجاج فوريه، وكمان معلقه صغيره فلفل اسمر، وكمان معلقه صغيره بهارات اللحمه، كمان معلقه صغيره من الملح، واضربهم كويس جدا في الخلاط. بعد كده هنزل بيهم على البانيه. يبقى اول حاجه تبلناه هو البانيه، بعد كده هحطه في التلاجة حوالي 3 ساعات. بعد كده هجهز للمكرونه. هجيب حله واحط فيها شويه من الزيت يسخنوا كويس جدا. بعد كده هنزل عليهم ببصل متقطع وافضل اقلب فيه لحد ما يدبل معايا. بعد كده هنزل عليهم بكام قرن من الفلفل وافضل اقلب فيهم برضو. بعد كده هنزل عليهم بمعلقه كبيره من الصلصه واقلب فيهم كويس جدا. بعد كده هنزل عليهم بطماطم متقطعه واسيبهم يتسبكوا كويس جدا. اول ما يتسبكوا معايا هنزل عليهم بشويه من الميه، بعد كده شويه من الفلفل الاسمر، وكمان شويه من البهارات، وكمان شويه من الملح، ومعلقه صغيره من مرقه الدجاج الفوريه، واسيبهم يغلوا كده كام غلوه. وبعد كده هنزل عليهم بالمكرونه، مكرونه سباكيتي كده هكسرها نصين، وبعد كده هنزل بيها في الحله، وبعد كده هقلبها. واول ما تشرب القاعد بتاعها وطي عليها واسيبها تستوي على نار هاديه. عايزه اقول لكم ان نوع المكرونه الاسباجيتي هو حوا و3 اكياس من المكرونه الاسباجيتي. بعد 3 ساعات هجيب البانيه، ده بقسماط، هنزل البانيه في البقسماط واغطيه بطبق من البقسماط. وعايزه اقول لكم الاول كنت بقلي في البطاطس وانا بعمل في البانيه. طبعا انا جبت طاسه وحطيت فيها زيت كتير وسبته يسخن كويس جدا. بعد كده نزلت بالبطاطس الاول، قلت اقليها علشان يكون الزيت لسه نظيف ولسه ما قليتش فيه البانيه، علشان لو البانيه نزل اي حاجه منه. المهم قليت البطاطس الاول، بعد كده هنزل بالبانيه. طبعا الاول البانيه هنزل بيه على نار عاليه، وبعد دقيقه هوطي عليه واسيبه يستوي على نار هاديه علشان يستوي من جوه كويس جدا، وما عليش النار عليه علشان ما ياخدش طبق من بره ويبقى ناي من جوه. دلوقتي بقى دي المكرونه اهي، زي ما قلت لكم هحط عليها فلفل اسمر وشويه من البهارات بتاعه اللحمه، وبعد كده هنزل عليها بشويه من الملح وكمان مرقه دجاج فوريه، وزي ما قلت لكم هحط ميه، واول ما تغلي هنزل بالمكرونه فيها. اول ما تشرب القاعد بتاعها هوطي عليها واسيبها تستوي على نار هاديه. تعالوا بقى البانيه، طبعا انا سايباه بتحمر. بعد كده هطلع البطاطس والبانيه، وكمان عملت سلطه. عايزه اقول لكم ان الرخامه مش واخده يعني اصور الحاجات كلها، فانا صورت المكرونه والبانيه وكمان البطاطس بس كنت عامله سلطه وكمان مخلل، بس الرخامه ما كانتش واخده خالص. فطبعا صورت معاكم البانيه والبطاطس والمكرونه بس. دي المكرونه اهي اهو، بصوا خلصت كده. ده البانيه وكمان المكرونه وكمان البطاطس، ده 1.5 كيلو من البانيه. اوريكم دلوقتي في الحله المكرونه الباقيه. عايزه اقول لكم ان الكاميرا ظلمها خالص. تعالوا بقى دلوقتي هنتعشى خلاص. احنا الساعة 4 الفجر، يعني خلاص هنصلي العيد كمان شوية. دلوقتي بقى ايه، قلت اختم رمضان كده على مفرش رمضان، ناكل احلى كريب رول. ده كريب رول 4 سندوتشات. عايزة اقول لكم ان اخويا فاتح محل كريب، في الكريب ده منه. وعايزة اقول لكم طبعا هو واقف في المحل فهو هياكل هو هناك، اخويا التاني واقف معاه في المحل فهياكل معاه هناك. ده على قدي انا ومامتي وايتين بنتي وسعيد اخويا، احنا 4 افراد. بس زي ما قلت لكم الكريب ده على قدي انا وايتن بنتي ومامتي وسعيد اخويا، 4 افراد بس، واخواتي التانيين هياكلوا في المحل. يا رب يكون ما قلت لكم ان العشاء ده كان الساعه 4 الفجر. متنسوش تعملوا لايك وشير. مع السلامه.